السلام عليكم ورحمة الله، خوتي خواتاتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبداو هاد la vidéo، ما تنساوش الصلاة والسلام على رسول الله. خاوتنا، والله غير عيب، بين ليلة ونهار القرعة تطلع ب 2000 فرنك، 3000، ما تطلعش direct ب 7000، 8000 في الكيلو. والله غير عيب، واللي حاب يربح العام طويل، ما كان لا تجي تقول لي كي كانوا يلوحوا فيها انت وين كنت. هذا المواطن اللي راهو امامكم خدام بسوق الجملة للخضر والفواكه ببوغارة، ولاية البوليده، وعنده صفحة على الفيسبوك وحساب على التيك توك يبارطاجي للناس اسعار الخضر والفواكه. وهذا la vidéo صورها اليوم الحد 15 فيفري 2026 من سوق بوغارة للجمله، وقال باللي السلعة راهي متوفرة والاسعار راهي مليحه. وشنو كاين؟ حاجة وحده اللي هي القرعه، ال courgette يا خوتي. شوفوا شحال كانت تدير وشوفوا شحال رجعت. وقبل ما نروحوا la vidéo، هذا المواطن يا خوتي راهو خرج بهذا la vidéo يوجه فيه رسالة للجزائريين اللي تروح تشري الخضرة وكامل. وب la vidéo بدا بالقرعه، على خاطرك حنا كامل الجزائريين في شهر رمضان، ربي يبلغنا رمضان ان شاء الله، كامل الناس تشري ال courgette. ولهذا هذا المواطن راهو عطى لكم طريقه كي تروحوا تشروا الخضرة كيفاش ديروا. هاي ما نطولش عليكم خوتي، نخليكم مع la vidéo. عليكم خاوتنا، اليوم الحد 15 فيفري في سوق الجملة بوغارة، ولاية بليده. السلعة دخلت، الله يبارك، ما شاء الله، والشيء اللي دخل السلعة راهي متوفرة والاسعار راهي مليحه، الحمد لله يا ربي. كاينه حاجة اللي راهي زايدة اليوم، القرعه. البارح كانت تسوى من 6000 ل 9000، واليوم راهي تسوى من 10000 حتى ل 16000. خاوتنا، علاش طلعت؟ الله يعلم. ما كاش منها هذه تاع عرض وطلب، ما تدخلش في الراس، لخاطرش السلعة راهي متوفرة، كل خير. المهم ديروا في بالكم باللي انت اذا ما كليش القرعة ما راحش تموت هكذا. خاوتنا، والله غير عيب، بين ليلة ونهار القرعة تطلع ب 2000 فرنك، 3000، ما تطلعش direct ب 7000، 8000 في الكيلو. والله غير عيب، واللي حاب يربح العام طويل، ما كان لا تجي تقول لي كي كانوا يلوحوا فيها انت وين كنت. راكم فاهمين ولا لا؟ القرعة راهي عندها مده هي ساويه من 7000 ل 10000، 11000، 12000، واللي فيها. السلام عليكم، شحال courgette؟ 14. 14، وماطيش؟ 10. بلاد؟ 13. انتوما دوكا تشوفوا الحالة غاليه، انا نعطيك الحل صاحبي، انا نعطيك الحل. عقلية تخليها تصدي. courgette نستحق انا كيلو ندي زوج حبات، زروديه زوج حبات، طوماطيش زوج حبات، من كل حاجة دي شوية شويه. بعد هو واش يصرالو؟ تبقالو، كي تبقالو واش يدير؟ ما يروحش للسوق يقضي، ومن بعد السوق واش يصرالو؟ يبلوكي، كي يبلوكي يولي liquidé. هذا هو الحل، معناتها دي بشوية صاحبي في اي حاجه، دجاج، لحم، اي حاجة اديه بشوية وخليها عنده تصدي. كي تصدي تبلوكي، كي تبلوكي واش صرالها؟ تكولي، كي تكولي واش يدير؟ يولي liquidé. السلام عليكم، انت على 2 كيلو، على 4، على 5، c'est normal. السلام ورحمة الله. اعطيني 5 كيلو قرعه. المهم كما سمعتوا الفيديو الاولاني، راه قال لكم اسعار الخضر راهي مليحة اليوم الحمد لله. وشنو؟ القرعه، ال courgette هي المشكل. يسمى خاوتنا الناس اللي مازال ما قضاتش لشهر رمضان، اللي ما شراتش يعني الخضرة وكامل النهار الاول والثاني وكاع، كي تروحوا دوك تشريو القرعة راكم على بالكم تلقاوها طالعه. مع العلم انه هذا صاحب الفيديو اعطى اسعار بالجمله، يعني هنايا بال gros شحال دارت، تسمى دوك تروح الاسواق راح تزيد بواحد 3000 ولا حتى 5000. المهم خوتنا، كان هذا هو الفيديو تاع اليوم. اللهم بلغنا رمضان، رمضان تاع عبادة وتوبة وقراءة القرآن وكامل، وربي يكون في عون جميع محتاج وكامل. ودائما نقولوها، اللي فيها خير البلاد ربي يجيبها. هكذا خوتي، اتهلاو في رواحتكم، واللي شرا ال courgette اليوم يكتب لنا شحال شراها والبلاصه اللي شراها منها. هكذا خوتي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.